حكم الاستئناف فصل في قضية مهمة جدا، هي قضية المسيء. اعتبرت المحكمة اليوم أن قانون المسيء لا يجب الأخذ به بأثر رجعي، وهذا أعتقد أنه انتصار تاريخي، وبإذن الله تكلل العملية في محكمة التمييز ونحصل على هذا الحكم وننهي مرحلة استمرت في حرمان كثير من أبناء الكويت من حق الترشح. وبإذن الله متفائلين في حكم التمييز، وأشكر كل الكويت، وبإذن الله نفرح غدا في حكم جميع الأخوة المشطوبين معي، الأخ عبد الله البرغش، والأخ نايف المرداس، والأخ عايض أبو خوصة، والأخ أنور فكر، وأخوي مساعد قريفة.